الإخوان، السلام عليكم. معكم الشاف تشوميرة. اليوم ما غادي نطيب لكم والو، غادي نقول لكم كلوا جنابكم، ولكن واحد الطباخ اللي دوز بتجربة طويلة وكبيرة. دابا غادي نوريو هادوك اللي تيستهزئوا بالشعب المغربي الفقراء بالقفة. اليوم غادي نوريكم القفة الاحترافية، والدراري اللي في الحرفة تعرفوا معنى القفة، والدراري اللي خدموا معايا هنايا في بريطانيا تعرفوا القفة. فلهذا اليوم غادي نوريكم القفة، ماشي الضحك. وراني ما جبت معايا لا صحافة لا والو، جيت بوحدي، لأن أنا ملي نكون نلعب القفة ما تنبغيش الزحام. اش من زحام؟ الزحام. اش من زحام؟ ما نعرفش نزحام. فلهذا أنا بوحدي دابا في المطبخ، تنجري على المساعدين ديالي، تنجري على علاش ملي تنكون ندير القفة تنديرها مستورة، حسي مندي، ما تنديرهاش قدام الكاميرا باش يشوفني العالم. تنتعدى على عطار باش نمشي ناخذ القفة، رغم الشهرية اللي عنده اللي تعطيه الحكومة ديال عامين، ديال كما قال لك المحامي ستاج ديالاش تشفاط، تحضر على العطار، تاخذ ليه الإقامة ديالو، تاخذ ليه اللوز الكركاع. أنا لا، انايا تنعمل القفة. ودابا غنوريكم كيفاش غادي نديرو القفة الرمضانية. فهمتي؟ انا ما عنديش باش نعطيك القفة يوميا، ولكن غادي نعطيك داكشي اللي عطاني الله، اللي قسم الله غادي نشاركو معاكم. فهمتي؟ خوتي كنلعب خوتي، انا ما خوك ما والو، روح تقول. فهمتي؟ انا غادي نوريك كيفاش دير القفة الاحترافية، ماشي تاع الكذوب وبدون الصحافة الصفراء ولا الإذاعة ولا شي. لا، أنا نقول لكم كيفاش تقول بسم الله، لا بد. فهمتي؟ أول حاجة تنجيبو كاري الخنشة ديال الميكا. دابا غادي نبدا حتى رمضان، غادي نبدا معاكم بالحمص. ها هو الحمص طيب. فهمتي؟ ما كاين لاش تشعل العافيه باش تجيب العافيه الحطب من الجبل وتشعل العافيه لا والو، غير حلوه حطه فوق البريمه وسخنو. ها هو شتي، ها هو الحمص. فهمتي؟ ها هو تشوفوا فيا، ها الحمص، ها العام. فهمتي؟ ها بشويه عليكم. فهمتي؟ قال لي واحد المغربي بغى يفهم عليا، كتب لي في الكومونتير، قال لي نسيتي الشعريه. ها الشعريه ديال الحريره، ها هي. باش نقول لها لي بات، داك اسمو الحنش، داك حيت ناكلو لي بات اسيدي، كنا لي بات جات معانا. ها لي بات. فهمتي؟ ثاني غادي نجيب لكم اسمو العدس. فين هو العدس؟ كاين العدس ولكن ما فيهمش. ها هو العدس، ها العدس. دابا عندنا العدس والحمص والشعريه باش ديرها للحراره. ها العام هادشي عندنا ياك. ما بغيتش نعطيكم الفول، ولكن هو عطيتكم الفول منقي ما فيه لا دود لا والو، ولكن انت راه تيحزق. ملي دير به البصاره خرج لبرا، ما تريحش مع ولادك. فهمتي؟ لانه تيحزق. انت نعلمكم هنايا، ولكن هذه الحكومه ما تعملوش، ما تعرفوش، ماشي يقدروا بالسيتياسيون ديال المغاربه اللي ساكنين بيت واحد. ايوا ملي غادي تعمر راسك بالحريره، فيها العدس، فيها الحمص، فيها الشعريه، فيها الخميره، فيها البيض، فيها المطيشه. فهمتي؟ وفيها عظم ديال اللحم كاري. فهمتي؟ غادي يوليو يحزقوا. فهمتي؟ ايوا اللي يحزقوا داك اللي يخرجوا يشدوهم وتلقى حنا نقديو وديسا نقديو، هو داك القيد. فهمتي؟ فلهذا حنا نخمو، لان ما بغيناش يكون عندكم زحام. اش من زحام ما نعرف. فهمتي؟ ها العام. فهمتي؟
ودابا قال لك تناكلو لي بات. ها لي بات اسم هادي نشوفوها. هادي تيقولوا ليها بيزيني بالتركية البو. ندي هادي شوف هي، وشوفوا هادي شحال تسوى. 3 الباكيات، 3 ما كملناش باوندا. 110 درهم، 210 3 باكيات هادي فهمتي. وما كاينش غير هذا، تخلط الباكيات ديال لي بات كيما قال لك اخو لي بات. ها هما 3 رخص من المغرب، رخص نتايا. حنا نقولوا 1000 فرانك ولا نقولوا نديرو حنا 220. الا كان البون يسوى 12 درهم ولا 11 درهم. ها هما شتيو. ها لي بات فهادو كذلك 3 بالباوندا. 3 باوندا ها هما حنا درنا لكم زين. ها القفة ندي العام نحدنا في لي بات. حنا درنا لكم لي بات ديال الشينوا حتى هي. ها هي لي بات، ها هي النودلز، ها هي ديال الشينوا. قال لك هذا، قال لك حنا ما درناكلوش ماكلة المغرب. ها البندق، ها البندق تنقول لهم البندق تنفورو عليه تا هو. حنا مولفين داكشي العروبية. قال لي واحد تاع عروبي، المهم هنا ولا عروبي. ها البندق دابا قولوا لي شنو. ها هي البندق، هذا هو البندق، ها هو عندنا. هادي وحده، وباش نتقل عليها نتفرقع باش يكون غالي تبالونسي. هادو ها وحده نديروها هنايا نحيدوها فهمتي. هادي تنقولوا لها قفة. خلينا كدا تفلوا على عباد الله وتقولوا لهم قولوا لا حنا ما نقولوش داكشي. ها الزيتون، ها الزيتون منقي، ها هو منقي. قولوا لي بشحال باوندا. ها هو ما فيه لا عظومه لا والو. ها هو لا عظومه لا والو، فيه ديك الفلفله الداخل. فارسي بلي بيمون. ها هو شتيه باوندا. ها انتوما، ها انت لو بغيت تنوض الحراقيه ها هي الفلفله شقت عليها صغيره ملي تكون داك تشرب المناضه. ها هي شتيها تا هي باوندا. سيدي حاجه نسيت لكم السباكاتي تا هي. ها هي غندير معاها الخنش اخرى. ها سباكاتي حنا ناكلو لي بات. وين لي بات. فوالا دابا ها المطيشه عرفتي بشحال هادي. ما كملناش 2 باوندات، ما كملناش. ها هي 4 الحوايج المطيشه باش بلا ما تهلا وديرها وتصب بها لاصوص ديال الباستا ديال لي بات. ها هي انا غادي نوريك، ما نكذبش عليك فهمتي. ما تقول لي ما نقول لك فهمتي. ها الكسكسو، ها هو الكسكسو تا هو جبناه لكم. حاجه ما نسيناها، ها الكسكسو. ها اللحم ديال الحك فهمتي. ها هو تتحلوا بهذا بلا ما ديروها وتلوحوا وقطعوا وكلوا اللحم ولا ديروه في الخبز ساندويتش. اش من اللحم ماشي سوقي. اللهم اللحم ولا اللحم ديال المغرب، داك اللحم الحمير اللي كتاكل داك سموه داك الحنش مالياش. ها الزيتون الحمر، ها هو شتيه. ها هو الزيتون الحمر، ها هو هذا كلشي غادي لكم في الكفه. ها اللوز مطحون، ها هو شتيه. ها هو اللوز مطحون زيد عليه اركانه. ها هو اللي عليه كامله لا ما تصدع كرك. ها هو شتيه مطحون. ها هو توا كوا ندير لكم في الكفه. هذه الكفه لأنها متنوعه فهمتي. ها انتوما ها الشكلاط اللي عندك الدراري اللي عزيزين من الشكلاط كيما كنا نديرو في المغرب. خويزه وفيها طاق ديال اسمو داك الشوكولاط قبيله غادي واحد الشوكولاط نديرو ناكلو مع الخبز. ها هو هذا دهنو. ها هو شتيه فهمتي. فهذا ها هو البيسكوف.
هذا بشكيتو مع الشكلاط، بشكيتو طحنو بشكيتو ودي خلطو مع الشكلاط، ها هو بيسكوف، ها هو ديرك. هادي تعرفوها نتوما كاينه في المغرب نوتيلا الشكلاط، ندهنو بالخبز وكولو، فهمتي؟ نزيدك ولا منزيدكش؟ هادي الخنشه تقال، نخليهم هنايا، الله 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 الله، زيد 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 زيد. هادي هي القفة، هادي هي القفة. جبت لكم شوية الماء تا هو الماء، جبت لكم الماء باش عندي، باش من القرعة تخوي، من تخوي القرعة دير فيها داك الزيت العود، وبيعوه في الطروط، ماشي في الطروط، في الشانطي، بعد طلع لي الإيميتانوت، تيبيعو فيها الزيت الكان، ها هي يتخوى لك، نتكلم على الناس اللي في الجبال، ها هي شرب من الماء يتسالي، لا ما تشللها، حيت ما تشللوش نتوما، فهمتي؟ وتسير عمرها بالزيت الكان، وقف في الشانطي باش الناس يجي يشربوا عندك، ها هو. قال لي واحد يتخربق، قلت له شنو تخربق؟ عمرك شفتي الإيميتانوت؟ لا، وعاد كرك. ها الزيت العود، ها الزيت العود، ها هو باش طيبوا به ولا ديروا به تغمسوا به الخبز، ها هو جبتو لكم. نعم معليش. ها انا جبت لكم البشكيتو، ها هو البشكيتو جبتو لكم، ها هو ماشي حاجه تعمل هادي، هي تعمل بوندا ولا بوندا 10، ها هي شتيها، جوج باكيات شتي، وزيدك ها اللوز باش تهرس سنانك، ها هو جبت لكم شويه، انا عارفو عندكم الشجر ياك، نزيدك جبت لكم الفريت، لا كريسبس، الدراري الصغار يكونوا جايين من دراهم ثلاثة، فهمتي؟ تا هو هادي فيها لهم، فهمتي؟ ها الكاوكاو، الكاوكاو بالحار، ها هو شتيه، ها هو الكاوكاو، الدراري غير الدراري ياكلو، فهمتي؟ ها الخبز، ها هو الخبز، ها هو شتيه، فيه اسمه، فيه الزبيب والقرفة، هذا لا دير مع الشكلاط، تفتح هاكا دير فيه الشكلاط، الشكلاط اللي ولدكم وكولو، ها هو شتيه، معليناش، نسينا شي حاجة، هادي الحسوة، ها الحسوة هادي باش نهبط هنايا، هادي المعيشاني، هادي الحسوة هادي عقلوا عليها الدراري، هادي تباع غير عند سالزبوري، هادي في البيبيسيتي، هاي شتيها فوريج، هادي مزيانة، هادي تعمل 120 1 باونا و20 بنس، هي قول لي شي 150 ريال ولا 250، ها هي باكية قداش، هادي تنفطر بها يوميا، ندير فيها شوية زيت العود، شوية البزار، شوية الخرقوم، والكمون، وتنفطر بها، ها هي يوميا، ندير فيها الحليب، إلا عندك الحليب ولا لا كريم، معليناش، لحقنا الخرشة الرابعة، فهمتي؟ ها العب، ها انتوما، ها بشوية عليكم، ها انتوما، دابا حنايا غادي نديرو فايت، واحد المغربي كتب لي انت ما تمشيش للمغرب، حنا نمشيو لبلادنا جوج مرات في العام وعاش الملك، ودي اش داكشي عاش الملك يا ولد قحبه، راه هادشي اللي غادي نصدقو على عباد الله، كثر من الثمن ديال الطياره ديالك ديال الكذب، قال لي حنا نمشيو لبلادنا، جوج مرات في العام، وفي ساكن في الانجليز ولا في اوروبا، فين ساكن؟ قول لي فين ساكن الاول، قول لي فين ساكن، وريني دارك من الفهمه. انا جبت لكم خبز، هذا البريوش كيبيعوه الفرنسيس في المعارف وفي بنيان السلطان، وبورغون وفراسين، هذا البريوش، ها هو هذا الخبز مصوب بالزبده، ها هو شتيه، هذا دير فيه تقريه، ودير فيه داك اسمه هذاك دو بالما، ودير مع داك كريان وكولو، الله، ولا عمل بيه كروك مسيو الا بغيتي، ولا كروك مدام، معليش، واش عندنا دابا، ما نسينا حتى شي واحد، غنجيب لكم الروز بلا ما طيبوها، ونجيب لكم دابا الروز، تسناو. ها هو الروز بلا ما طيبو، غير سخنو، ها هو شتيه، وخليه على برا ما يخماش لا والو، ها هو شتيه، ها هو الروز، تا واش جبنا لكم، فهمتي؟ ها هو، فهمتي؟ معليناش، دابا
الناس اللي تكونوا المحافظين ما نسيناهمش، لان الناس ديال السياحه ولا الناس اللي تيخدموا في لوتيلري ما خلصوهم والو، والناس يسوفريو عباد الله، الناس يسوفريو، الناس هادو لي كامريرو تقولوا الكامريرو هادو ديال السربايه ديال القهاوي سدوا عليهم باش يعيشوا مساكن، ما كاين لا ضمان اجتماعي، ما كاين لا اعانه لا والو، وسدوا عليهم. شتي هذا شكون اللي تيحكر هذا؟ المسلم هو اللي تيحكر على المسلم خوك المسلم هو اللي تيحكر عليك، تينوض يعمل لك شي قوانين ديال هذا. فلهذا خوتنا المغاربه حان الوقت باش نخرجوا الشارع باسم الملك سلميا او باسم الملك، هذه ديروها، لان هاد ولاد القحاب اللي عندكم في الحكومه راه ما يحميكمش، يخوي بكم. اما الملك ما يقدرش يخوي بكم لانه باغي يشد البلاد ديالو اللي خلاها عليه جدو تاع مولاي اسماعيل، فهمتي، ما يقدرش يخوي فيها، فهمتي، بدا يتفاهم معكم، ملي يشوفكم نطو غادي يتفاهم معكم، لان الى حد الساعه تيقول لهم سوقي هادو ترشحوا هما يصوتوا عليهم، هما تيدقوا فيهم. فلهذا حنايا ماشي هنايا وانتم المغاربه تم دوك لي كيل اللي كاينين في الجبال، هذوك لي مونتانييرين، هذوك ديال الجبل، هذوك اللي تيطلعوا للطوب، حتى هما مساكن تيسوف، ما كاين لا توريست لا والو، حتى هما ما عطاهم والو، مساكن تيسوفريو هاك الناس اللي في الجبال يعني خدمتهم غير الجبل، من واحد ديال الطبقه داكشي والو، ما عطاهم تقول شي فرانكا عباد الله. مرضاكش قال لك السياحه ما كاين والو، كاين غير داك النيبه بوحدو اللي يتسال تما، فهمتي، ما عطاهم لا خلصه لا والو. واش عباد الله، واش هاد الحكومه حاشك ديال ما نقولش اليوم رمضان غادي يخسر ليا الصيام. فلهذا هادو تيتعدوا على عباد الله، فهمتي، ما عطاهم والو، ما عطاوش هادو لي كارسون، هادو نقولوا لي قالوا لي كارسون، هذاك ماشي هذاك ما عطاهم لا فلوس لا والو، ما لا اعانه، سد القهوه الحمام تا ما جالس الحمام، تا من دوك تيصليو في الجامع تا هما. شوف عباد الله، حنا دوله فيها نعيشوا في دوله الكفار، ما شكون الكافر. هنايا المساجد مفتوحه للتراويح، ولكن زحام، لا ما كاين زحام، ما كاين زحام لا والو، تديروها بالتفارق، تعمل ريزيرفاسيون. اليوم انا نعمل التراويح ويجي الاخر غادي يعمل التراويح وغادي دقه، ايوا لا ماشي بحال دوك المغاربه خصو يدخل تما يبقى تما الليل كله اللي ما عنده ما يدير. لا هنا الناس عندهم الاوقات، قال لك غير النيه اقوى من العمل، تدخل الجامع تدير 1 2 3 1 2 3 1 2 3 صافي، تخرج بحالك تيدخل الاخر، فهمتي، لان ماشي انانيين سيلفيش، لا ماشي سيلفيش، هنا كل واحد يخمم على الاخر، ماشي بحالكم انتوما العداله، حزب الصياهنه الصهيونيين قال لك اسلامي، حاشا واش يكونوا اسلامي، حنا هما المسلمين اللي نتهلاو في خوتنا المسلمين، نتهلاو فيهم، لان كاين مسكين اللي لا هما تعطيهم هذا نديروها في الكفه. اخواننا المسلمين تا هما تنفكروا فيهم، ها هما هذا تا هي نديروها في الكفه. قال لك حرام يا ولد الحرام، واش الحرام؟ ما ستاش تخونها حرام، سير الله يلعن عليك. الحاجه اللي ما قديتوش عليها تقولوا حرام، هذه الاخوان هذا، لان الناس المسكان، فهمتي، الله يكون في العون، مولفين قاعده خايبه وتجي تسد عليهم بلا ما تعوضهم. لا انا كنخمم في كل شيء، هذه هي القفه، خمم في هذا لان ذاك اسمه محمد السادس تيقول لهم الشعب العزيز، فاهمني، هو تيقول الشعب العزيز، انت ما تفرقش. كاين الشعب العزيز اللي تيبغي مره يريح بوحدو ويكب لي شي حاجه من هذا، لان كاين الناس المرض اللي خصهم هذا قالوها الطب الفرنسيين والطب الايطاليين والطب الاسبانيين، تهمل ديك الطب ما عندناش طب، هذه يقولوا هذه تخمم فيه في الكفه، هي الكفه، تضحكوا على الشعب، تشوهوا بسمعه المملكه. هادو هما الكفافي، ها انتم اخوتي المغاربه، هذا بعطيناكم واحد الكفه النموذجيه تاع الشاف تشوميره. يساهم وحاجه ما تنسوش التمر كل مره تشوفوا في التلفزيون، ها هو التمر، ها هو شتي، هو نديرو لهم التمر
دابا ما نسيت حتى شي حاجه فهمتي، نبقى لي غير نمشي تما نطيب لهم معليش انت. ولا كان عندكم شويه اللحم وبغيت تبرع عليهم اللحم باش ما تقولوش بان اللحم غادي يخنز لهم، لا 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 لا, لا. ما يخناش، لان كاينه التكنولوجيا. شوف هذا الصندوق هذا باش سميتو بالعربيه بوليستيرين، ها انت شوف من بالك خرج الغاز باش تسمى الغاز نيبون غاز، فهمتي نيبون غاز فهمتي. تدير فيها هذا هايا ها الكفته، الكفته هذه الكفته هي شتيها القرابه تقول لي ما وريتيهاش ليا. ها هي الكفته، ها هي الكفته، هي شوف بغيت تشوف الثمن ديالها ما تهضر بها. هي الكفته مطحونه، ها هي تدير هنايا وتدير معاها طرف فخد ديال الغلمي. ها هو ها الغلمي شتيه، ها الغلمي ها هو تديرو حتى هو هنايا فهمتي. خمم كلشي ديال الغلمي وتزيد اسيدي الكبده ديال الغلمي. ها هي شتيها، ها هي لام ليفا، ها شتيها، ها هي لام ليفا، ها هي الكبده تديرها حتى هي هنايا فهمتي. تزيد وما تنساش اسيدي، ما تنساش الفخوده ديال الدجاج، الفخوده ديال الدجاج فهمتي. نعم تديرو نتا هما هنايا. زيد ما تنساش الحوت، الحوت الناس اللي كيعجبهم الحوت. ها الحوت فينا واش شتيه، ها هو مصوب، ها هو باني ها هو هذا البلي، ها هو لو بلي ها فهمتي. ها شتيه، ها هو تدير هادشي كلشي هنايا ياك، وتدير هادشي تدير هادي هذا فهمتي. هادي فيها واحد البروبليم ديال يولي بحال لاكلاص داخل تديرو هنايا. تمام نزيد هادي هنايا حتى هي غنصوبوها من بعد معليش دير كانو هيا وتتسدو وتديرهم فهمتي. تعطي لهم هذا يومين 3 ايام يبقى ما يخنز لا والو، لان كاين داك لاكلاص غير تسدها مزيان، تسدها مزيان وصافي تخليها. حط عليه شي حاجه هذا باش تبقى ديما مسدوده وما يخنز لا والو. هادو هما الكفافي، هادو هما الكفا فهمتي. يكذب عليك الكذاب، يكذب عليك الكذاب يقول انا غادي ناكل اليوم غادي ناكل لو مونجتو مع البيبي كورن، الكبار الصغير الله يجعلو هذاك. ها هو شتيه، هادي باش نديرها مع بوم نوفيل ومع بلي هذا الحوت صافي. هادي باش نتعشاو الليله. هاهي ها هما لي بوم بيان تورني. هاهي بحال لي بوتي شاتو هما شتيهم مصوبين. سقسيو داك سامي بوي ديال لاهاك ديال لاهاي، سقسيوه هو يوريكم. فهادي هذا فهمتي ما كاينلاش نطول عليكم فهمتي، وغادي نمشي بحال هادي فهمتي. هذا هو اللي هذا، وكان معكم قليلا معكم واحد 23 دقيقه ولا شحال. فلهذا نقول لكم حنايا ماشي هنايا باش نتكلموا على السياسه، انما حنا نتكلموا شاف ولا طباخ. تنقول لهم هذه ماشي هذيك القفه اللي وريتها ماشي قفه، وسقسيو اي شاف عمرك شي شاف حازق لا، لان الشاف ديما مهلا يفكروا بالقفه. ايوا انا ولدكم هذه القفه نموذجيه مع ديال ملي 50 عام ديال التجربه فهمتي. لا حنا ماشي 50 عام ولا 45 عام، لان 50 اخرى فيها معليش. هذه هي القفه، هذه كي دابا ما تيستعملوش الخبره ديال الناس بحالنا اللي عندهم تجربه وعندهم هذا. لا تيقول لا تعطوها لي فيس دو بابا. يقول سي يعمل لنا اون سوسيتي دو قفه، تيقول لهم القفه باش هو يخول من لا والاخر يخول من لا. ملي تلحق عند المواطن تلقى قرعه الزير وقالب السكر بكفوقو، الزيت باش يعمل ليه الكوليسترول والسكر يعمل ليه السكري، وتقول لي حقا تبرد عليك بالقفه وقول عاش. اش من عاش؟ حنا ما عندناش عاش، حنا عندنا يحيى السلطان كنا نقولها. وباقي تنقولها الى حد الان. كاين بلا تقول لي عياش ما عياش، انت هو العياش روح تقول فهمتي. كتب لي واحد المواطن من ديك الدوله اللي فيها هذاك اسمه اللي فيها لافوار، قال لي يا خويا قهرونا
لا رويال تيحسبوا لهم 1500 دولار باش يلاه يهود المغرب. واخويا اش داك شي مغرب 1500 تمشي بها اخويا المكسيك، ولا تمشي بها للكاريبيين البربيدوس ولا البهاماس، ولا تمشي لبنما. كيما قال لي واحد، قال لي ملي تخول لهم الفلوس هرب لبنما. بنما هي زوينه لان بنما فيها السيجاره وفيها دوك الطراوش. بنما حتى فهمتي هذيك زوينه وفيها الفلوس ديال المغرب. ايوا غادي نمشي بحال راني بارك في المغرب فهمتي. الا هرب لكم بالفلوس غادي نمشي تما لبنما. غادي نكون نشم ريح الفلوس ديال المغاربه كاينه تما اللي خاونين، ونولي بحالهم، والسيجار موجود، وموجود ديك اسمه الطراب ديال بنما هات، ونتبرع مع راسي في التقاعد ديالي تما ك واحد تيقلبوا عليه. في هذا اخي المواطن، الا جاتك الطياره غاليه تكلم مع داك اسمه الجبلي في الميريكان، راه ما تيدير والو. قول لي هو تكلم معاه، قول له الجبلي في الميريكان. يقول له كاين الجبلي في الميريكان داك خصني نمشي للمغرب هذاك. قال لي ولا غنمشي لبلادي بحال عنده فيها النص. ويقول لي ولا قول لك الاخرين الزعلوله، قول لي هادوك اللي عندهم القنوات في امريكا هادوك هما يتكلموا، خصهم يتكلموا مع الرويال ويشوهوا بهم. ولا باغيين يحسوا الكابا. لا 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 1500 ما فيهاش الحيل الكابا. 1500 اكستورشنت ترجمه بالعربيه. فهمتي؟ واخا جا ضحكوا يا اخي. انا بغيت نساعدك ونتكلم على التسميه باش نقولها الطيران المغربيه باش نتكلم عليهم دي، لانهم شفاره. لان هذوك المديرين ديالها والمدراء كلهم شفاره. ما كاينش شي ولد القاف اللي ما عمره ما قودها خرج على خاطر كلهم تيحصلوا تيشفروا. تابع المدير ديال المطار، المدير ديال المطار خارج من الاخريه عنده المناير قال لك حكا وقفناها. فاش توقفوا؟ دير الحبس دير لك الماء. هذه غادي نودعكم ونقول لكم وانا اللي غادي باش نودعكم. مازال ما جمعت الفلوس. ملي غنجمع الفلوس غادي نهرب لبنما. الاخوان راه قولوا لي، راه صاب لي الولد صاب لي هذيك اسمها ديك باي بال. غتدخلوا للباي بال وغديروا الايميل ديالي بن فاطمي 1 2 3 @gmail عارفينها، وصيفطوا الفلوس على حساب. قلت لكم بين كاين 18 22 بوندا، سا ديبون على فين ساكن تما المغرب ولا الميريكان ولا لا المغرب لا ما كاين المغرب ما يعطيوش الثمن. ندي تنشوف يجيو شي حل غير اوروبا والانجليز ندي ولا الميريكان تدخل الميريكان ندي. هذا هو الثمن. نبعث فيها ايميل سيباري على ايميل اخرى نقول لي شحال خلصتي وشحال من القميجه باغي، شحال من التيشيرت ولا لا طاي. كاينه اكس اكس وكاينه اكس وكاينه اكس اكس وكاينه اكس وكاينه لارج وكاينه ميديوم وكاينه سمول وصافي فهمتي. ولا تقول لي اكسترا سمول هي متحسن لك، ما تقول لي اكسترا سمول. فلهذا راه قلنا لكم دابا غادخلوا نتوما وملي تعملوا فريند ولا فاميلي، ما ديرش شي حاجه اللي يحسبوا عليكم تشارجي. كاين واحد البوطون مره كيوري لكم واحد البوطون كيعمل فيها فاميلي، واخا ماشي من العائله ولا ديروا غير صاحبنا فاميلي ولا فريند. صافي راه كنا دابا درنا الباي بال درنا هذا. دابا غادي نجمعوا الفلوس باش نديروا هذا باش نهربوا لبنما. قال لي المره كيفاش نهرب معاك؟ يقول خلي المره كي تشدوا فيه. قال صاحبي لا هو يهرب معايا نمشيو للبنما. هذا دوله. سمحوا لي ما طيب لكم والو، ما طيب لكم والو اليوم. انا ولكن غادي يمكن نعمل لو كامباك وندير لكم دوك البريوات. قال لي وحده اسمه سبرينغ رول دو برانت شي حاجه دو برانت يعني كنديرهم لكم. فاش نديرهم بحال هكا نديرهم هذيك بالفيلو بيست السيجار عندي وغنديرهم. صب تخلويض الميكسين هاي صبها هاي فهمتي هاي مصوبه. هاهي انا راه عملت ميزون باس واخا نتكلم معكم راه عملت هاي شتيها مصوبه. ها هو شتي ديال بحال فهمتي سيجار. دابا غنوري شتي ها هو فيها داك برازيليان نات وفيها اللوز والقرفه والكوزه وسكينجبير والعسل والسكر كلاصي. درنا النط ماكيا درنا شويه هاي وشويه القرنفل فلتو. هاي لاباط مصوبه ما كاين لا خبز لا لا والو. عندكم ما درت لا خبز لا والو. كاين اخرين تيعملوا الخبز ويعملوا ليسونس الروح ديال اسمه ديال اللوز. وحق راه اسمه راه لوز. لا غير ناكل انايا ولا ياكل هذاك السيد اللي ما نخشوش هنايا. هو هذا غنقول لكم بسلامه وصافي. راك شفتوا
راك شفتو الكفافي كي دايرين، ها نتوما، ها نتوما، وشفتو النموذج كيفاش، ها نتوما، ها ما نكذبوش عليكم وما نكذبوش على ريوسنا، حنا خدمنا في كلشي فهمتي. ها انت، ها نتوما شتي، ها هادي هما القفا، هادي قفا اللي عطيتيها لشي عائلة تجي فهمتي. ها هما شتي، ها هادي قفا نموذجية. دابا هادوك اللي قالو، هادوك اللي إنعاش وطني، إنعاش وطني، بولي شي واحد كان في الإنعاش الوطني ومن سال الخدمة ديالو خرج فقير، كلهم خرجوا. عندي تجربة، لأن ما نقولش سميتو، لأن خو كان في واحد هذا ما نقولش، تا هو كان كوموندو في الارمي، إيوا منين هذا عطاوك إنعاش، باش الإنعاش اتخذ التقاعد ديالو، دار فيه الفلوس، دار لاباس، ولد درنا ما نقولش سميتو، لأن ما مشومة. كان يعني خداو كاع ولاد درب، كل ولاد درب خدامين، فين خدامين؟ شي تخلصوا صافي مريحين، كلهم إنعاش وطني. على الدولة. قال لي واحد فينا منى، وانا مولي ساقي فيها، ولا دير داكشي ديال راسها، مرة تخدم مرة ما تخدم، ولا خايفة، باقية خايفة، ما تقدرش تخرج من ديك الدار، يخرجوا يقاقدوا عليها المافيا. دير راجل لمرتو، لا، حنايا لحقنا داك سنة، قلبوا عليها، راه طيب لكم شي حاجة ديال الخضرة. إخوان، طول الله عمركم، وعاود نكررك، وابوني سبسكرايب وشير وفريقو، ويعاود هذا، الله يعاونكم. سلامة.